تاريخه ما معروف، هو الوحيد هذا المكان سري يعتبر. شلون your pottery؟ I don't like the way that it kind of Of history. If I'm going to fall, وجه وجه حبيبي حسن. I find my ليش القصة؟ محمود ليش؟ ماجد المهندس على البحر. Yes. وصلني على المدير مال الكهرباء. مربع كامل يعني طول الضلع في نفسه. مصطفى. Be careful. بقصر مصطفى خان. هاي الصوبة اللي هسه علامتها موجودة، يعني السراديب القديمة ماكو اي شيء. اسمع. ولا بمكان اثري ثاني.